وتسألني نجمتي في خفر عن الزاد زاد النوى والسفر. وما أفصحت بالسؤال الشفاه ولكنه اللمح لمح البصر. يبلغ بوح العيون الظماء ويلقي لأعماق قلب الشرف، ويتلو حكاية وجد عميق به جذوة من شعاع السور. فيقتات شوقا عميق الجذور تشعب في مهجتي واستتر. روى مصره السلسبيل الطهور وندى حناياه ضوء القمر. رويدك يا لمح إن الفؤاد طواه الحنين وما من وزر. رويدك إن انصداع الشغاف بوهج الشعاف بعيد الأثر. وحسبك منه اندلاع الحروب وحسبي زاد سناك الأغر. بنفسي يا شوق تلك الرمال على الشط ظمأ وذاك النهر، وقلبي المعنى على تربها حصات تلوى وما تستقر. تمزقه حشرجات انتظار مرير وشكوى لهات أمر. وعند الحصات بقايا رماد رمتها العواصف في المنحدر، وألقت بها الريح في هوة هباء تبعثر ثم اندثر. وولى جفاء حطام الهشيم وأوشك يتبعه المحتضر. وكادت تحطم تلك الحصات وتودي قنوطا ويذوي الزهر، ويخمد فيها البصيص الضئيل ويقضي رفيف المنى ينتحر. ولكنه اللمح لمح الصفاء ولله في مائه إذ غمر. أقل اختلاقا تجلى هدى يضيء الوجود ويذكي العمر. بنفسي يا لمح تلك الدروب وشجو الغريب وتلك الصور، وأطياف منبج عند المغيب وأحلام منبج بين الشجر. تهدى جناح على القادرين وهذا جناح إلى المنتظر. ويمتد درب المعنى الغريب فيمضي وأيد الخطى يستمر. وتعصف في نفسه الذكريات ويطويه طيا عباب الفكر.